السلام عليكم. بعد الضجة الكبيرة اللي دارتها طليقة الطباخ هشام كوك زهور والمدعوة أم محمد، تظهر لأول مرة على التيك توك أمام الكاميرا في ترويج جديد لها على إحدى المنتجات، وقد صرحت أنها تخطت كامل اللي فات عليها وشرت سيارة وبدات حياة جديدة. زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا الحمد لله في نعمه. زينات، كاين story بزاف شباب مور هذا، استناوه وما تنعطيوهش، story بزاف. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. حبيت نبارطاجي معكم هاد ستوريات باش ندير لكم تحفيز وتروحوا كامل ان شاء الله ديروا permis وتنحوا الخلعة تاعكم وتنحوا الخوف وتولوا ديروا ثقة في نفوسكم. نوريكم مدرسة تعليم السياقة دمدي عبد القادر اللي جاية في ولاد فايت CC 3، والمدربة مراة أكيد، وطريقة الدفع تخلصي على زوج خطرات. انا بالنسبة لي هي احسن مدربه تعليم السياقه للنساء. انا كي رحت عندها خايفه، نحات لي الخلعة كامل وخلاتني نصدم. تخليك بال volant تاعك وتخليك ديري ثقة في نفسك حبيبتي، ودير ساعات اضافية، تبداي تسوقي من المكتب تاعها حتى وين راكو رايحين.